وهو في الاستئناف. كيفاش ما عندها حتى قيمة ديك الرساله؟ ناض المحامي ديالو، الاستاذ ديالو، قال لهم كاينه واحد الرسالة توصل بها مولينيكس من السجن، ياك؟ دابا غير بالعقل، ادم في الابتدائي وهو في الاستئناف، كيفاش وصلتك ديك الرساله؟ لانه ابسط حاجة غدير النيابة العامة غترجع لادارة السجون، غيسقسيو واش ادم كتب شي رساله؟ لا. واش ادم صيفط عن طريقكم شي رساله؟ ولكن لا. اذا كان القضاء واصل غادي تشوف الخط، غادي تشوف الكتابه. وانا جايك في الهضره، ياك قلت ادم كيكتب، ارى سيدي، ارى سي ادم ورقه، ارى سي ادم ستيلو، كتب لنا سي ادم. قاضي ما القاضي لم ياخذ بتلك الرساله. كانت هذيك هي الورقة اللي بغاو يديروا حتى لاخر لحظة باش ياثروا بها على القضاء. واش غادي يجيو هما يضحكوا على القضاء؟ واش غادي الاستاذ ديالو راه كيدير خدمته، له منا كل احترام، هذاك محامي من حقه يدافع على المجرم ويدافع على البريء، ولكن اللي زعما اللي قال له هاد الحيلة هذه راه غير ضحك عليه. اللي قال له زعما هاد الفكرة هذه راه غير زاد ورطو. واش انت عندك الاتجار باين واضح، انت شديتي واحد الطفل عنده هو قاصر، ياك؟ حتى الوقيته اللي بغى ينكر بانه ما كانش عارفو قاصر واجهوه بالتواريخ، قال لهم انا ما كنتش ديك الساعة في المغرب. جبدوا له التاريخ الدخول ديالو للمغرب، نفس الوقت اللي هو التاريخ اللي قال لهم ادم. واش عرفتي شنو هو تهز واحد وديرو في ال coffre وتدخلوا المنتجع سياحي؟ راه قلت لكم البارح بان الاعترافات ديال ادم قلبت الموازين. واش انت غادي تجي تضحك على النيابة العامة ولا انت غادي ديك الفلسفة اللي كنتي كتفلسف في التيك توك؟ ولكن ذاتي انا واحد السؤال سامي، اسمح لي قطعتك، يعني انا شفت مولينيكس تشاد، شفت يعني في هذه القضية هذه اللي في coffre اللي داو ادم ديك المطعم الخليجية ديك شنو مالها ليلي؟ لا، ماشي مالها، لا، منتزه، منتجع. منتجع، بحال قلتي منتجع، راك عارفه منتجع. وديك فاضلة ولا مفضل هذاك تشاد، ياك؟ وعلاش هذاك مشدود شحال هذا. علاش كيميتا كانت معاهم وبقات يعني libre، بقات حره؟ شوف، انا غادي نقول لك واحد القضية اورو، هذا الراي ديالي الشخصي. انا كنظن كيميتا حفرت شوية مولينيكس، parce que مولينيكس رجعنا المغرب تشبر كيميتا. لا، تسمح لكم واحد القضية. هذا هو السؤال ديالي. هذا كيميتا راه عليها مذكرة بحث، راه نهار تدخل المغرب غادي يشدوها، راه حتى هي داخله في القضيه، راه اعترف عليها حتى هي. مالكي، شنو هو الخبر؟ ولكن كيميتا كانت من المغرب. اه مازال معنا، سمعت معنا، شنو الخبر؟ قول مالكي. لا، جبت واحد الخبر موثوق. شنو هو؟ انه بن موسى مجبود في المسطره ديال سميتو ديال ادم مجبود. اي ديال ادم، هي ديك الكلام اللي قال لهم ديال كيحسب لي انايا واش راه كيحسب لي انا واش هو حمزة راه ومشيت بحال هكا. كنهضروا على شنو سميتها، الضابطه القضائية ولا ما عرفتش هذيك الفرقة الوطنيه. الفرقة الوطنيه. ملي الفرقة كنهضروا على الوطنية. الفرقة الوطنيه، راهم هزوا التليفون ديال ادم وامو وداروا لها الخبره. انا المحادثات يرحم اللي بيني باك. وبين امو، الفرقة الوطنية ملي غادي تشوفهم غتلقى فيهم غير السبان فمو، وادم غتلقى فيه غير الحاجات زوينه: اجي تكمل قرايتك، ما ديرش الصدر، ما ديرش النيف، ما ديرش السنان، ما ديرش البزازل. هادشي اللي كنت نقول ليه، ما كنتش كنقول ليه اجي دير الموقع ديال الاباحية واجي نعلمك كيفاش دير كما تيقول ليه مولينيكس. انا عمري ما قلت ليه اجي نعلمك داك الشيء، فهمتي؟ انا ما عندهم ما سمعتي؟ يصوروا مني، الحمد لله. هي كيميتا، سمعتي؟ هي كيميتا، انا دخلي عند فين غتلقينا حنا live. هي كيميتا راه حطوا بها هذوك الجمعيات، هما حطوا بها ديك الشكاية بان حيت ادم منين اعترف على مونيليكس وهذاك فاضل كانت معاهم كيميتا، فاش دخلوا لذاك المنتجع كانت معاهم كيميتا، راه الفعل مشترك فيه فاضل ومولينيكس وكيميتا، وهو انا ذاك كان قاصر، ديك الوقيته كان قاصر. انا ما كنعرفش انا هاد كيميتا، انا كنشوفها غير فهاد، انا ما عنديش معها شي حاجه. الله يعاونها، الا ما عندها. شوفوا، القانون راه ما كيظلم حتى حد، اللي كيكتبوا في التعاليق، القانون راه ما كيظلم حد الا ما عندهاش يد في الموضوع. القانون كاين. برافو لك، ما كيظلم حد الا دايرين شي حاجه. يتسالى ديك الشغل ان نوفل السبب، نوفل كيخلص، نوفل كيعمل، نوفل رجع مع اسرائيل، كندوروا مع اسرائيل، ملي كنساليو اسرائيل كندوروا نقولوا الطالوني non. انا ما عندي ما يدار. طالوني نتوما كتمشيو من عنده. اللي مات طالوني، اللي تشد طالوني، اللي تعوج طالوني، الطيارة طاحت طالوني. شكون انايا؟ انايا هو فرعون. سمعتوني؟ المهم هذا الشيء اللي كاين. بقات هي كان معاها الحوار بزاف ابتسام مامات ادم، لانه القاضي كان تيسولها على المبالغ اللي تجي من الخليج، ما كتبغيش ترد، كيقول لها جاوبيني على ذاك السؤال، جاوبيني على ذاك السؤال، لدرجة انه ذكر لها اسم الشخص اللي مصيفط، اللي هو واحد السيد سميتو ابو عبد الله شي حاجة. هذا الشخص مصيفط لك مبلغ قد وقد، هذا المبلغ خديتيه من 22 مليون، لا 17 مليون، 17 مليون. هاد الشخص مصيفط هاد المبلغ 12 مليون خديتيه من واحد الموقع اباحي، ما كتبغيش ترد. في الاخر من تحصرت بالاسئلة قالت له راه انا حيت ولدي قاصر ما غاديش يمكن له يدير حساب بنكي، راه انا كنت كنعطيه ال compte ديالي يجيو فيه الفلوس. ها هي بدون شعور اعترفت على الابن ديالها بانه كان كيستلم مبالغ، وانت بالموافقة ديالك وكتحطي الفلوس في ال compte ديالك، فهمتوا؟ ها واش فهمتيني هاجر؟ اعترفت بفمها بلا ما يعني انت ما بغيتيش ولدك يدير الدعاره مع الخليجيين ولا هذا، ما غاديش تقبلي اساسا ان دوك الفلوس تدوز لحسابك الخاص. واخا هذاك ابو عبد الله سرد له 17، واحد سرد له 11، ياك، واخرين صغري لا واحد 22 قالوا الطالوني، قال لك الطالوني. لا 22 مليون. ودابا دابا دابا واش تثقي بيا انا اللي كنت في وسط المحكمة ولا غادي تبقاو؟ دابا انا كنقول لك انا كنت في وسط المحكمة وقابطه اجوندا وكنكتب كل حرف كيدور، وطلعت هادشي قلته في القناة عندنا. علاش بنادم كيبقى يكذب؟ ما الغاية؟ شنو الهدف من انكم واش تطلعوا ال reach، واش تدخلوا؟ راه النيابة عامة هذه راه كتكذبوا على القضاء، راه والله الا كتكذبوا على القضاء. راه اي واحد غادي يطلع يروج معلومة مغلوطة راه من حق النيابة العامة تتابعه، من حق الخلية ينوضوا يتابعوه، من حق المحاميين ينوضوا يرفعوا عليه دعوه. انا راه غير كنصحكم لوجه الله. انا غير كنصحكم. دابا عرفتي شنو الاشكال فين كاين؟ شي واحد ملي تيكون معجب بشي شخصية ما كيبغيش يتيق بانه دار واحد الفعل جرمي. واش مولينيكس ملك منزل او كلامه قران منزل؟ مولينيكس حتى هو بنادم يخطا ويتقاد، راه كلنا كنخطئوا. ما مولينيكس راه ما ظلم واحد، مولينيكس ما حفر لوحد، مولينيكس راه متابعه النيابة العامة، مولينيكس راه تبعته النيابة العامة ودارت له 14 تهمه، واخطر تهمه كانت هي الاتجار بالبشر ولم تسقط عنه. راه تبع بالاتجار بالبشر بالاتجار بالبشر وبيع صور المواد الاباحية وما الى ذلك. واش كتعرفوا واش كتخوروا؟ راه نيابة عامة هذه، راه نيابة عامة، ما محتاجه قانوني، ما محتاجه هذا، ما محتاجه حتى شي، راه نيابة عامة هذه. واش بنادم غيبقى غير يخور ويهضر ويهضر؟ حكا حمزة وعلاش كتبغيو تجبدوا شي حاجة سهلات؟ انا هنا ما كنهضرش على نوفل، راه قلت لكم نوفل قاد براسو، ما محتاجش ليه، محتاج. انا اتحدث عن قضية تناولها الراي العام وتناولها الاعلام المغربي والصحافة كل هذا المغرب كانت حاضره البارح. علاش كتقولوا شي حاجة ما كايناش؟ هو اللي بغى يبقى يكذب على النيابة العامة يتسنى ما يجي، صافي هادشي اللي غنقولوا. لا شوف اللي عجبني انا نقول لك سميرة، انا وياها دائما كنتم عارفيني انا وكنت واحد الانسانة contre سميرة. اليوم هضرت معاها في privé، لا انا ولا اورو، هي صدقت كتعرف اورو شحال هادي. المهم غنقول لكم واحد القضية، حنا كاملين بينا عندنا الاغلاط في الحياة ديالنا. هي قالت لي الله يرحم باك، بلاتي سمحي لي انا والله الا علاش كنتفادى هاد اللايفات. بحال وحده كتقول لي نسيتي ايامك في تايلاند، اختي نسيتها والهلا رجعني ليها، وجيت وقريت على راسي وخدمت على راسي ودرت وليداتي وغاده بخير الحمد لله، والله غفور رحيم. وانت شنو ما نسيتيش؟ انت ما غاديش تنسي انك تدخلي تبقاي تكليكي عباد الله. انا اختي نسيت داك الماضي والحمد لله، انا فخورة بنفسي الان انني واحد الانسان مكافحة ومقاتله وخدامه على راسي وخدامه على مهمتي وخدامه خدمة حلالا طيبا، وقرات وباقا كنقرا مع راساتي. وانت شنو مقابلين؟ مقابلين تشعلوا العوافي ومقابلين تكذبوا على عباد الله. سيروا اتقوا الله، الله ياخذ فيكم الحق. انا قلت لكم ما ديروش لا commentaires modérateurs، خولوا ال guest، الله يرضى عليكم، خولوا ال guest باش يبقى يبان بنادم ديالنا، يبان ما كيبانليش بنادم. امين. مع بنادم اختي مريض بزاف والله العظيم. هاجر ما كنبغي نطلع بحال هاد اللايفات هكا، حيت انا عندي واحد الانسان شوية. بغيتي يقطعوا لكم، سمعوني، بالعكس هما كيعملوا لك الناس قلوبه. انا بيدي كنت غلطه فيك، سمعني، انا واحد الانسانة ملي كنغلط كنعترف بالغلط ديالي. لا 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 ابتسام، لا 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 شنو، لا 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 خويا، والناس اللي كطلب نتا حيت ماشي خويا اللي جالس هنايا. كنا كنغلطوا اختي هاجر، شكون اللي ما كيغلطش؟ شنو نوفل؟ رجعوا لي نوفل. شكون اللي ما كيغلطش؟ هاجر، كنا كنغلطوا، كنا عندنا ماضي، كاع الشيء، كاع اي واحد يجي يستشرف عليك. طيرونا. امين، فين اخويا؟ اش اخبارك؟ على خير؟ اهلا سميرة، ça va بخير. سمعت لك اختي، والله الا برافو لك. لا. هو الناس مرضى صاحبي، والله العظيم الناس مرضى. كي شوف شوف، اسمح لي امين، اسمعوا البنات، حق لا اله الا الله، اقسم لكم بعزه جلال الله، شي شحال من واحد كتشوفوا فيه العياقه، انا نقولها في live، ياك مولينيكس كان تيبان لكم هو سوبرمان، ياك؟ راه ملي كيوقفوا في ذاك قفص الاتهام راه كيوقفوا حانين راسهم، راه ما كتبقاش ديك الصلابة وما كتبقاش، راه استئناف هذا ماشي الابتدائيه، راه هيبة فرق بين القضاء الابتدائي. هذيك هيبة الله القضاء. يرحم باك اخويا، انت قلتي كلام راه الهيبة هذيك سميتها هيبة القضاء. الله يحفظكم، شكرا. ومولينيكس ليس بملك منزل، غلط. ها انت دويتي اخي. والقضاء خاصكم تعرفوا ان التهم الثقيلة والمتابعات اللي كانت عليه، راه هذيك 6 سنين راه اقل عقوبات خاد، يعني راه المحكمة راه شافت من جهته. كنتمناو في الاستئناف، يعني لا نقصوا ليه، غينقصوا ليه عام، يعني غياخذ 5 سنين. السيد داير بنادم غلط غلط، خشى راسو في طلبوا له ربي يدوز له هذه الفترة وتكون درس ليه. لا شوفوا، راه اي حاجة كيجيبها لنا ربي في الحياة عندها حكمه في ذلك. ربي ربما بغى له هذا الشيء، مكسب عليه باش حتى هو يبعد من يمشي يدير شي خدمة ويبعد من هذا الطريق ولا هذا. راه ما كاينش حاجة كيجيبها لنا ربي في الطريق. اللهم لا شماتة، الله يفرجها عليهم. اقسم لكم بعزه جلال الله. المهرجين ديال السوشيال ميديا ويطبلوا لك ويزغرتوا لك، من بعدها هو في المحكمة خليتي انتينا جبرتيه بوحدو وهي كيتلف في الهضره. ناري، عرفتي انت قلتي واحد الموضوع خطير. تخيلوا، الله يرحم لك الوالدين على هذا المثال، تخيل نوفل اورو امين، تخيلوا داك السيد البارح ما كاين لا خوتو لا عائلته لا حتى شي حد، تخيلوا مازال ابتسام كانت اختها وبنيتها في الطوموبيل، ما معاه حتى شي واحد، لا اسره معاه كتساندو في المحكمه، لا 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 شي حد. فينا هما دوك المطبلين كلنا مولينيكس؟ مالكم ما مشيتوا البارح المحكمة تساندوه؟ مالكم ما جيتوا وقفتوا حدا المحكمة وشديتوا الشعارات وبقيتوا كلنا مولينيكس؟ ايوا فين ها هو مسكين طاح، يلا بينو من غير الهام وتامر كيتقاتلوا عليه في ميريكان، وايا كان الخلاف نقولوا بعدا هذوك راهم دايرين واحد تيدافعوا عليه. ايوا مالكم ما جيتوا حدا المحكمة وبقيتوا كتقولوا كلنا مولينيكس؟ راه القضاء المغربي هذا. انا غنعاود نقول اخر نصيحه، اللي بغى يدير شي محتوى وبعدوا على النيابة العامة وبعدوا على القضاء، راه ما معاهمش اللعب، راه نهار طيح والله ما يعقل عليك شي حد. كنقول لكم هاد الهضرة دائما كنقولها لكم، هذه ال persona ما في القضاء ما تحاولوش تدخلوا فيما لا يعنيكم بالعربيه. ولكن واحد اخر ظلما وعدوانا، ماشي دابا الساعة اللي وقع في المغرب حنايا غندوروا يا خلا هذاك، يا ندوروا لاسرائيل بصحوا فيها رجلنا، او ندوروا نقولوا طالوني كيخلص. انت بحال واحد خيتي شراك طانوني، ودابا ملي كتلقى عقول بحال لكم انا هكا هو فنوش اللي جا نشري الشياطين. ملي كتلقاو عقول بحال هكا راه صعيب والله العظيم، ملي باقيين عندها عقليات بحال هكا راه كتلقى راسك بحال كتخوي الماء في الرمله. ومع من دابا، مع من غدوي ملي كاينين عقليات بحال هكا؟ اشراك طانوني دار لك. ودي سيروا كونوا تحشموا، سيروا كونوا تحشموا، سيروا كونوا انا تحشموا. ما كنخلصش وما كنعطيش الفلوس. اخويا عرفتي شنو انا وفل انا نقول واحد الكلمة غنقولها لك. انا كنقولها لكم نيشان، انا حمزة مون بيبي راه مخبع مور الشاشه، انا قدام الشاشة انا تنقولها لك. كيف نقولها لكم ما كيتخبعش. اللي يشوهوا، اللي فضحني انفضحوا، اللي عايرني نعاير لمو الوالدين. انا راه ما تنحشمش وكنهضر قدام الكاميرا، انا كنشدكم كنشوهكم بتصاوركم هكذا مباشرة باش تعرفوني انا ما تنخافش. اما حمزة بوميبي ما كيبانش، اما انا كنبان، انا اللي جبدني نعطي لمو سالينا. نزيدكم واحد القضية، تعرفون اللحظة اللي تنطق فيها الحكم، المفروض ان واحد الانسان غيتنطق عليه كان عايش الحرية وعايش البذخ وعايش الرفاهية ومن طيارة لطياره ومن بلاد لبلاد، غيتنطق عليك واحد الحكم اللي هو قاسي وغادي تحرم بزاف الامور، غادي تكون واحد الصدمة. تقبلوا الحكم ببرود وقالوا الحمد لله، هذه شهادة صح. بثلاثة بجوج بهم قالوا الحمد لله، لانهم كانوا كيتسناو اكثر من 6 سنين. عرفتي يا سميرة علاش؟ التجارة في البشرة من 10 سنين وزيد لقدام. وبلاتي وراه النيابة العامة استنفت عليهم، النيابة العامة راه استنفت عليهم، راه مازال عندهم، مازال. مازال. ما نبغي انا والله قضايا. ما نبغي لهم شي حاجة اكثر من هكا. ومازال سميرة جار ومجرور، راه خدامين الدواسة، خدامين الدواسة. ودابا كطلع تبغي تنصح بنادم. انا سي نوفل غنقولها لك، والله خايله باز ليك، انا الشي بعدا والله ما بقى عندي الجهد لهذا الشيء. راه قبيلة راني هضرت مع الله الا زعما والله يعطيني ذاك النفس الطويل اللي عندك اخاي وتسليم والله العظيم. انا والله ما كنتسوق لهم، يقولوا اللي بغاو. انا يكفي انني كتلاقاو في الزنقة كنعرفوا منافقين وكذابين في ال social media وجه وفي الواقع وجه اخر. ليلى اختي، نصح بنادم. علاش؟ انا عندي يكفي من التجارب اللي دوزت في حياتي ندير بها كتاب. اللهم ننصحك، انا ما غاديش نقول لك سيري ديري تيك توك وطلعي سبي، لا. انا والله العظيم الا غادي ننصحك. انا خدي النصيحة من افواه المجانين، خدي مني النصيحة اللي دوزت انا في حياتي، يدرس في الجامعات. تقبلتي النصيحه، ما تقبلتيش، انت حره. انا طالعه غير نقولها لوجه الله. انا شهادة حق راني قلتها. الموضوع البارح ما عنده حتى علاقة لا بحمزة mon bébé لا بنوفل. وموضوع حمزة mon bébé سنة والناس خرجوا من الحبس ومشاو عاشوا حياتهم مساكن وداروا وبناو حياة جديده، وداروا الفلوس. والله الا. وبنادم باقي عاد في الموضوع، وبنادم باقي عاد في الموضوع. وتسليم ليكم، والله العظيم الا تسليم ليكم. هادشي زعما اقسم بالله الا تسليم ليكم، والله العلي العظيم الا تسليم ليكم. ما سميرة، كيفاش كانت الوضعية ديال يونس مولينيكس يعني؟ شوفوا، يونس وادم كانوا كيضحكوا. ام ادم اللي كان غيخرج لها العقل، راه الناس اللي كانوا حاضرين يطلعوا دابا يكذبوني. ام ادم اللي كانت كتغوت كل شوية تقطع المحامين، كل شوية تقطع القاضي، وكتغوت وباغا تثبت براءتها. ولقيتها واحد الوقيته دارت وشافني انا جالسه، عاد عرفتني زولت نضادر، بقات كتشوف فيا كتبكي وكتقول لي والله سميرة انا مظلومه. وكيقول لها القاضي سكتي سكتي. اما الاخرين عادي، ولدها دار عنده كيضحك معاه والاخر كيضحك معاه. هذا هو المشكل دابا. يما حيتاش كتفكر في ديك، انا نقول لكم واحد الحاجه، انا يما هذا ادم عزت عليا، ماشي عزت عليا، ما عزتش عليا، ما نكذبش عليكم، parce que انا بيدي ام هذه، ما نكذبش على الله، نكذب على الله حرام. انا ما عزتش عليا parce que انا بيدي ام وانا لحمي قطعه على بنتي، لحمي قطعه، وما نخليش بنتي تخرج من شوفي. الزنقة، هاجر. وما نخليش بنتي تبات ليلة في ورا الدار سمحي لي ديالي. قطعت، سمحي لي قطعت. انت كتقولي هكا، ولكن اقسم لك بالله لو كان شفتي البارح منظر بنياتها مساكن في الطوموبيل، والله يا اختي تيقطعوا لك القلب. انا ما كنهضرش عليها، هي غلطات راه كتعاقب. والله اخي تيكون شتي منظر بناتها هي تيبقى فيك الحال اختي، اقسم لك بالله العلي العظيم وربي شاهد عليا. واحد البنيته تفنت تبارك الله، عرفتي شنو؟ انا والله يا نوفل اللي ما قدرت نحبس دموعي. ودوك البنيتات وسلمت على بنتها مسكينه الكبيره. وتخيلي بنتها، انا نزيدكم المفاجاة الصدمه، بنتها قالت لنا الحمد لله عطاوها 6 سنين، كيحسب لي 30 عام. اقسم بعزه جلال الله. مسكين الله يحسن. اقسم بعزه جلال الله الا بنتها الكبيرة مسكينه قالت هكا، قالت لك انا الحمد لله ما عطاوهاش 30 عام. السلام عليكم الحباب، كيف نتوما؟ مزيانين؟ عليكم السلام، اهلا نزيك اخويا، اش اخبارك؟ على خير؟ انا جبت الله ما صحتكش ان شاء الله. لا، راني شفتك البارح، كنتي واقيلا ياك؟ لا والو، قلت السلام، ما بغيتش نبقى في جبر الجوق. اي، المهم الدورة اللي درت راه شفتك بنتي ليا. والله انا قلت ما كاع ما خشعتيني. لا، والله الا شفتك. الزيكو راه خاي هو بحال واحد بهاد بنتي، وحتى هو اب. ايوا الخوت، هذا الشيء اللي كاين. انا طلعت قلت الشهادة ديال الحق، وشوفوا انا عارفيني ما كنطلع لايفات ما والو، طلعت اليوم مع البنات قلت شهادة ديال الحق. انت كتوصلها شنو سمعتي في المحكمة؟ سميرة، انا اليوم ملي نضت الصباح ودخلت من التيك توك شفت شي حاجات ما عجبونيش، ما حملتهمش عليها. انا عيطت لك في الاول غوت تعصبت حيت هاني اختي، بالعكس عادي، حنا خوت. لا لا، مسامح كريم. لا. بالعكس. انا راه وضحتي بزاف د الحوايج وكنتي في هذه هي الحقيقة الخوت، راني قلتها. وسمعتي، وهداك الشيء اللي قلتي راك سمعتي، باش ما يبقاش، حيت ال social media كيبقى بنادم البقرة كطيح وكيكثروا الجناوه. ايوا مزيان ثاني. سميرة. واحد كيقول لك ملي خرج الحكم 6 سنين، يعني 6 سنوات، يعني تينا كنتي حاضرة في ديك اللحظة هذاك؟ شوفي انت، في المغرب ما بقاوش ملي كيتنطق الحكم ما بقاوش كيخليو العيالات يدخلوا، سمعتيني؟ ما بقاوش كيخلوا، ولكن حنا كنا حدا الباب، يعني شايفين الوضع. تنطق الحكم قالوا هما الحمد لله. زعما شنو كانت رد الفعل ديالهم من داخل؟ ما داروا حتى شي رد فعل، قالوا الحمد لله وخرجوا في حالاتهم، خرجوا طلعوهم داوهم صافي. كنت رد على سعاد، سعاد هي ال total ديالها دقيقة المكانة كتوقف سير عندك. برافو الكازيكو، دقيقة المكانة صافي. زيدون علاش ما بقاوش كيدخلوا النساء؟ حتى النساء كيطيحوا في الجلسه، كيدخلوا غير الرجال. كيسخفوا، كيطيحوا كيسخفوا. النساء كيخليهم برا، كيدخلوا الرجال. هي ال total ديالها 4 ساعات كيكون حكم كلشي، واخا يكون 20 متر. صافي، هادشي اللي كاين بصح نيت، هادشي اللي وقع. صافي، كيعيط يونس فلان فلاني عندك قده وقده، فلان فلاني بيجي من جلالة الملك عندك قده وقده، فلان فلاني قده. total ديالها 10 دقائق يكونوا كازو ديك الدواسه، فهمت؟ هاد الناس اللي اسمح لي زيكو، الناس اللي كيسولوا على هاد فاضل. هاد فاضل راه في مراكش يمارس الوساطة، يعني القواده حاشاكم، راه مقبوض هو. هاد فاضل راه في السجن، هو اللي كان مع كيميتا وكان مع مولينيكس، هما اللي داروا ادم في ال coffre ودخلوه لذاك المنتجع. وسمعوني اللي كنت كنقول لكم.